مالا راك توجد للباك، غدوة تروح تعقبوا. ايه غدوة نروح نعقب. واش غنقول لك ابني، كي تروح غدوة او تعود تنسى ما تقراش سورة الفاتحة كما هضرت لك. ايه هذه باينة، يعني باينة. اصبر اصبر مازال. وزيد عليهم الدعاء هذاك تاع الامتحانات اللي حفظته لك البارح، وميات من خطرة بسم الله الرحمن الرحيم، وصوت في الورقة، لازم تصوت في الورقة. اوكي معليش. اصبر اصبر ومازال. وزيد عليها 100 مرة قل اعوذ برب الناس، و100 مرة قل اعوذ برب الفلق، و100 مرة قل هو الله احد. سمعت؟ اه. واهم حاجة من واش هضرت بكري، تصلي 10 ركعات وتقرا سورة البقرة. هي الامتحان ساعتين والله ما نلحق. يكفيك واش اللي ما تلحقش، خلاص يكفيك الوقت. اه. وسورة البقرة تقراها 100 مرة. كيف تتمسخر بيا؟ كيف نتمسخر بيك أنا؟ كيف؟ والله أنا نصحتك باش تدير باك وأنت تتمسخر بيا. يكفيني الوقت والله ما نعقب. كيف ما تعقبش؟ Bon l'équipe، خلاص la vidéo. اصبروا قبل ما تروحوا برك، حبيت ندوموندي منكم عفسه، روحوا كامل ابونيني في الانستغرام، راني قريب دوكا، واللي حاب يبعث لي مع les messages ولا يحكي معايا ولا ارواح، و normal نريبوندي عليكم كامل. اصلا واحد ما قال يبعث لي message في الانستغرام، توحشت نحكي مع الناس. المهم هاوليكم الانستغرام تاعي، ورانا راح نخلي لكم الرابط تاعو في الوصف، ايا روحوا ابوني.